السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نكملوا على الاتوميستيك كما شفنا في الفيديو اللي فات، حصة مهمة ديال الكونفيغوراسيون الكترونيك واللي كيستيو اللي كيجيو معاه. دونك هذيك الحصة مهمة اللي ما حضروش راه كاين في بلاي ليست ديال اتوميستيك، غادي تدخلوا غادي تلقى. دونك هادو كيمثلوا شي 6 نقاط ولا 7 نقاط في ليكزامان مع هادشي اللي غندير لك اليوم ان شاء الله. اليوم غادي نعطيك واحد الرسمي ديال الغيو اتوميك والانرجي ديونيزاسيون والزاد افكتيف والاسئله اللي كيتعطاو في ليكزامان ديريكتومون فاش كتحتاج هادشي كامل. دونك نبداو بالغيو اتوميك ار ا. اسمو كيقول لك في لي كيستيون ار ا انت ايمن تيعطيك واحد الاتوم ولا 3 ولا 2 ولا 3. دونك كيقول لك شكون عندها لو غيو اتوميك كبير وشكون اللي عنده غيو اتوميك زاد، وداك الشيء على حساب الكلاسيفيكاسيون بيريوديك. وانت ماشي شغلك في الكلاسيفيكاسيون بيريوديك، ماشي شغلك في الطاولة بيريوديك كاع. غنعطيك علاقات خدمهم، خصائص خدمهم في اي ليكزيرسيس. الا كان هادوك باش تقارنهم لو غيو اتوميك، الا كان نفس البيريود عندهم نفس البيريود سور ان بيريود، هادشي في البيريود قالك اللي عنده زيت كبيرة عنده لو غيو اتوميك صغير، اللي عنده زيت كبير عنده غيو اتوميك صغير. ولكن في بيريود اللي عندهم في نفس بيريود، مثلا كيعطيك واحد الاتوم عندها بيريود 3 اتوم، شي اتوم مهم شي اتوم عندهم بيريود 3. دونك لو غيو اتوميك ديالهم اللي عنده زيت كبير عنده غيو اتوميك صغير. مثلا إكس 22 إكس 43 إكس 29 عندهم نفس البيريود 3. دونك نتايا تعرف لقيتي في ليكزيرسيس عندهم نفس البيريود 3 ياك، نفس البيريود، وقالك شكون عندهم غيو اتوميك كبير، شكون اللي عنده غيو اتوميك كبير، ولا شكون عنده غيو اتوميك صغير. شكون اللي عنده غيو اتوميك صغير؟ اللي عنده غيو زد كبير. اللي عنده زد كبير هو اللي عنده غيو اتوميك صغير. دونك هذا عنده زد كبير، دونك هو اللي الصغير. جاي مورا هذا كيمشي العكس، اللي عنده زد كبيرة عنده غيو اتوميك صغيرة، اللي عنده زد صغيرة عنده غيو اتوميك كبير. دونك في نفس البيريود سي زد augmente, alors le rayon atomique Ra diminue كينقص diminue، يعني إذا كان Z كيطلع فإن Ra كينزل. دونك هذا في البيريود. نجيو إلا كان في الكولون في الجروب سيغ عندهم نفس الكولون سيغ اون كولون هو لو جروب، هو لي جروب. العكس هنا كيمشيو إلا كانوا في نفس الجروب، فإن الزد إلا كانت عنده الزد كبيرة، فإن إلا كان الزد أوغمونت فإن ار حتى هو أوغمونت، حتى هو كيرتفع. يعني إلا كان عندهم هادو نفس الجروب، اللي عنده الزد كبيرة عنده غيو أتوميك كبير. إلا كان نفس الجروب فإن الزد اللي عنده الزد كبير عنده غيو أتوميك كبير. هكا كيدير في الإكسرسيس دائما. هنا إلا كان نفس البيريود فإن الزد اللي عنده الزد كبيرة عنده غيو أتوميك صغير. إلا كان نفس الكولون في الجروب، هادوك الأتوم اللي كانوا في نفس الكولون، فإن الزد اللي عنده الزد كبيرة عنده ار وغيو أتوميك كبير. هادي مفهومة. ندوزو لإنرجي دو إيونيزاسيون. اش كيقولنا في الإنرجي دو إيونيزاسيون؟ إنرجي دو إيونيزاسيون العكس ديال غيو أتوميك في كلشي. إلا كان في البيريود sur une même période، إلا كانوا نفس البيريود فإن الزد augmente و énergie دو إيونيزاسيون حتى هي
augmente. كنهضر على énergie de ionisation. حنا كنا كنقولوا في البيريود الا كان زاد اوغمونت فان ار صغير، اللي عنده زاد كبيره عنده ار صغير. ولكن هنا العكس، اللي عند زاد كبيره هو هنا اللي عنده زاد كبيره الا كان في نفس البيريود اللي عنده زاد كبيره فان عنده انرجي دو ايونيزاسيون كبيره. اللي عنده زاد كبيره عنده انرجي دو ايونيزاسيون هو الكبير. صافي نخدمو ليك تشوفوا هادشي ساهل. وإلا كان sur une même groupe ولا كولون العكس، هنايا في غيو اتوميك اللي عنده زاد كبيرة عنده غيو اتوميك كبيرة. هنا اللي عنده انرجي دو اللي عنده زاد كبيرة عنده انرجي دو ايونيزاسيون صغيرة. كيمشيو العكس، هنايا اللي عنده زاد كبير عنده انرجي دو ايونيزاسيون صغيرة. دونك مفهوم هادشي هذا ساهل. اللي عنده زاد كبيرة عنده انرجي دو ايونيزاسيون صغيرة. مثلا نعطيك واحد اكس عنده 30، واحد اكس عنده 18، وواحد اكس عنده 36، ولقيتي نتا في الاخر عندهم ميم جروب، عندهم نفس الجروب. دونك قالك قارن رتب لي اللي عنده غيو اتوميك ديالهم والانرجي دو ايونيزاسيون ديالهم، رتبهم. شكون اللي عنده ار ان كبيره وشكون عنده انرجي دو ايونيزاسيون كبيره، رتبهم لي. انا رتبوهم. قلنا نبداو بالغيو اتوميك. قلنا غيو اتوميك اللي كان عندهم ميم جروب، الا كان عندهم ميم جروب، وغيو اتوميك اللي كان عندهم ميم جروب، فإن الا كان زاد كيرتفع فإن حتى الغيو اتوميك كيرتفع. يعني اللي عنده زاد كبيره عنده غيو اتوميك كبير. شكون عنده زاد كبير 36، دونك اكس 36 ار وغيون ديال ار 36 اكبر من ار ديال اكس ديال 30 اكبر من ار ديال اكس 18. علاش؟ في الميم جروب كيكون اللي عنده زاد كبيره عنده غيو اتوميك كبير. نمشيو انرجي دو ايونيزاسيون. الا كان في ميم كولون في ميم جروب في ميم كولون اللي عنده زاد كبيره عنده انرجي دو ايونيزاسيون صغيره. العكس ديال غيو اتوميك دائما العكس ديالو. دونك اللي عنده زاد كبيره شكون هو 30، دونك هو اللي صغير. دونك اكس 30 انرجي ايونيزاسيون ديال اكس 30 راه اصغر من انرجي اللي عنده زاد كبيرة عنده انرجي دو ايونيزاسيون صغيرة. شكون عنده زاد كبيرة دونك عنده انرجي صغيرة على انرجي ديال 30، انرجي ديال اكس 30 اصغر من انرجي ديال اكس 18، انرجي ديال ايونيزاسيون 18. دونك نفس الطريقة في جميع التمارين هكا كتخدم. دونك دابا غادي نمشيو للزاد افيكتيف. الزاد افيكتيف اللي كيقول كتحسبها بزاف هاد الزاد افيكتيف. علاش كتحسبها؟ كتعطيك تحسب شي انرجي دو ايونيزاسيون ديال شي حاجه ديال مثلا هي او ان، كدير او ان في الزاد افيكتيف. هذه هي العلاقه ديال او كاري سور ان او كاري. العلاقه كتخدم خاصك تحسب الزاد افيكتيف. الزاد افيكتيف هي الزاد ناقص هاد المجموع ديال هاد الموصليه هادي، وكيدير كتحسب هاد الموصليه ولا كيسميتها كاع. دونك الموصليه هادي قالك اسيدي كتساوي لنا 0.35 كتساوي 0.35. فوقاش؟ اولا كيكون عندك مثلا خصك لا كونفيغوراسيون الكترونيك باش تخرج هادي. خصك لا كونفيغوراسيون الكترونيك. مثلا عندنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك وكيترتبهم بنفس بهاد العلاقه هادي AS 2S 2P. كدير لهم هكا اللي عنده جوج بيريود، كل بيريود واحد وحدو 3 S
3 بي. كل بيريود 3 كل وحدهم بوحدهم، اللي عندهم جوج وحدهم، اللي عندهم واحد بوحدهم. ملي كدير هكا تبقى ديرهم هكاك. دونك واحد إس كترتبهم هكا، واحد إس هنا، 2 إس 2 بي كديرو هنا، 3 إس 3 بي كديرهم هنا هكذا. مثلا هذا عنده 2 إلكترونات، هذا عنده 8، هذا عنده 18 مثلا، ولا شحال، جوج 6 8. شحال يقدر يهز هنا؟ 8 مثلا. عندنا هنايا 8 الإلكترونات، 1 2 3 فهاد الأوربيتال. هذا عنده هذا عاود الإلكترونات ديالو هنا، هذا عنده 2 إلكترونات ديالو هنا. مثلا حنا بغينا الموصلية، بغينا كندرسو حنا هاد الإلكترون هذا، كدرس في التمرين هاد الإلكترون هذا، شي إلكترون من 3 إس 3 بي كدرسو باش تحسب. قالك مثلا، قالك هادوك اللي كيكونو معاه شحال بقاو لنا هنايا؟ هنا 8، هنا 8، دونك شحال بقاو؟ 7. هادوك 7، هادوك اللي حداه كضربها في 0.35. إلا كان معاه في الميم جروب ديالو، في الميم جروب، في الميم جروب 0.35 إلا كان